بنين الموسوي تكشف لمتابعينها انه هي ولد وهي متحول. مرحبا متابعيني، جديد بالقناة يخلي لايك واشتراك ويفعل الجرس حتى يوصله كل جديد. نشرت الطاشة والبلوجر والفاشينيستا والممثلة والمغنية بنين الموسوي وقالت: ما أعرف شلون أصارحكم بالموضوع، بس أني ولد وباكر تنزل قصتي كاملة، أتمنى تسامحوني. على أساس أنه هي تتحشش على عباس الركابي اللي هو ما نعرف إذا صدق هو ولد أو بنية، يعني ناس لحد الآن متأكدة أنه هي بنية، وناس يقولون كذاب، وأصلا يعني أنه بطل أنه طاش وخفق، يعني صار هافت والناس ما قامت تطلبه، فقال انه انزل قصة على اساس انا بنية حتى اطش. فبنين حبت انه تلعبها وتستغل السالفة الطاشة والترند وتركب الترند وتقول انه هي ولد وصارت متحول حتى تطش حالها حال عباس الركابي. بنين يعني ما اعرف هي شنو بالضبط، هل هي بلوجر، فاشينيستا؟ احنا ما نعرف. انتم متابعين البنين ايش تعتبرونها؟ بنين بلوجر، فاشينيستا، شنو هي؟